السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير كده دايما يا رب. معاكم مطبخ ام مودي. ان شاء الله النهاردة هنحضر مع بعض كده ايه الفطار. هنعمل مع بعض كده فطار حلو قوي وسهل وسريع. آه ان شاء الله يعجبكم يعني. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تعملوا النهارده الفيديو لايك وشير، ولو اول مرة بتنوريني في قناتي واول مرة بتشوفيني ما تنسيش الاشتراك من كلمة اشتراك اللي هي تحت الفيديو بالظبط، اضغطي عليها واختاري كلمة الكل منها. وعشان يجيلك كل اشعار وكل فيديو اعمله يوصلك اشعار بيه وتشوفيه وتقولي رايك فيه ايه. وما تنسوش طبعا الدعوة الحلوة بقى ايه في الكومنتات كده. يلا بينا نشوف هنعمل ايه مع بعض. هنا معايا صدور فراخ بانيه يعني. هنعمل النهارده بانيه وهنعمل مكرونه. هنعمل كده ايه اكله بصوا حلوه قوي ان شاء الله يعجبكم كده ايه. وهنعمله بتتبيله سهله جدا وسريعه. هنا جبت صدور الفراخ غسلتها كويس تحت الميه طبعا مره واتنين، وبعد كده نقعتها بحط لها ليمون. بجيب كده ليمونه او ليمونتين حسب بقى كميه البانيه اللي معاكي تمام. وبعد كده اروح حاطه الليمون وبعد كده احط واسيبها في يعني ميه بليمون بس كده، ما بحطلاش اي حاجه تانية. الخل بحس ان هو بيعمل ريحه زفاره او كمان بيهري كمان الفراخ معاكي تمام. انت الليمون احلى حاجه بيضيع اي ريحه تمام. وبعد كده هروح بقى احضر ايه، سبتها يعني نقعت شويه يعني مسافه كده ربع ساعه، وبعد كده شطفتها تاني كويس قوي. رحت بقى احضر ايه التتبيله بتاعتي اللي انا هعمل بيها البانيه. جبت كده بوله حطيت فيها بيضتين حسب بقى انت ايه الكميه بتاعتك. يعني انت ممكن تستخدمي بيضه واحده، ممكن تستخدمي 2 3 حسب بقى انت الكميه اللي انت عاملاها. وحطيت على البيض معلقه فلفل اسمر، معلقه ملح، معلقه بابريكا، معلقه بصل بودر تمام. واقلب كل الكلام ده كله مع بعض، اقلب بقى البيض مع التوابل دي. يبقى انا حطيت البيض بتاعي ملح فلفل بابريكا معلقه بصل بودر. ممكن تحطي كمان معلقه شطه صغيره لو انت يعني ايه بتحبيه الشطه. واقلب بقى كل الكلام ده كويس قوي عشان اخلي البهارات تندمج كده مع البيض. طريقه بصوا سهله جدا ان شاء الله يعجبكم، حلو قوي يعني ما فيهوش اي حاجه. وهنزل كده بكوبايه لبن. ليه؟ عشان انا هنا هعمل كميه. يعني انا النهارده هعمل 2 كيلو بانيه تمام، او صدور فراخ يعني. انت ممكن لو هتعملي كيلو بانيه ماشي هتعملي نص يبقى هتعملي بيضه واحده تمام. ولو هتعملي كيلو ممكن تعملي بيضه واحده مع نص كوبايه لبن، حسب يعني ايه حسب انت الكميه اللي هتعمليها. انا عشان هعمل كميه فانا حطيت كوبايه لبن وحطيت البيض بتاعي يعني بيضتين. وحطيت بقى التوابل بتاعتي. طبعا هتظبطي التوابل بتاعتك حسب كميه الاكله اللي انت هتعمليها. يعني ممكن تاخدي كده بطرف المعلقه تدوقي تشوفي لو محتاج ملح هتحطي لها ملح تاني او فلفل، يعني تظبطي التوابل بتاعتك كده. اول حاجه اللي احنا هنعمله بيها البانيه جهزت. هجيب بقى بوله تانية واحط فيها شويه دقيق تمام. ان شاء الله تتبيله البانيه دي تعجبكم ان شاء الله، يعني حلوه قوي جربوها ان شاء الله تعجبكم. نفس التوابل اللي انا حطيتها على البيض هحطها على الدقيق تمام. هجيب برضو الدقيق بتاعي الكميه برضو اللي انت تستخدميها، هحط عليها معلقه ملح، معلقه فلفل اسمر، برضو معلقه بابريكا، معلقه بصل بودر. حطي بقى التوابل اللي انت بتحبيها. في ناس ما تحبش البابريكا ما فيش مشكله، حطي فلفل وملح. وممكن تحطي معلقه شطه، ممكن تحطي كمان انا حطيت هنا بصوا بصل بودر، يعني نفس اللي انا حطيته على البيض حطيته على الدقيق. بهرت برضو الدقيق كده بنفس التتبيله بنفس البهارات اللي انا بهرت بيها البيض، بحيث ان لما احطه في البيض واحطه في الدقيق يبقى اخد برضو نفس التتبيله او نفس البهارات يعني. اهو واقلب كده الدقيق كويس قوي عشان ايه يعني اقلبه مع البهارات اللي انا حطيتها. يبقى كده انا خلصت من ايه، عملت البيض وعملت الدقيق. هجيب بقى البقسماط بتاعي. هجيب بوله تانية واحط فيها البقسماط اللي هو بقى ايه اخر حاجه اللي انا احط فيها ايه بقى البانيه.
هنا العلبه دي بصوا حلوه قوي، ينفع تحطي فيها حاجتين كده مع بعض. كنت جايباها كده ايه، كنت في السوق كده ولقيت العلب دي، جبت منها علبتين، كل علبه كده فيها زي ايه جنبين كده او فتحتين كده تحطي فيهم ايه، اي حاجه بقى براحتك. انا هنا حاطه فيها البقسماط، عندي بقسماط سبايسي وعندي بقسماط عادي، فانا حاطه ما بينهم اللي يعني حاطه ده في جنب وده في جنب. ممكن بقى تحطي فيها اي دقيق بقى، مكرونه، توابل، اي حاجه حلوه قوي يعني. انا حاطه فيها ايه، حاطه فيها البقسماط، وحاطه فيها واحده تانية حاطه فيها العدس ناحيه حاطه فيها عدس اصفر، وناحيه حاطه فيها عدس بجبه. حلوه قوي يعني، تبقى قدامك كده بدل ما بحط في اكياس كياس واحطه كده في العرف او حاجه. لا، العلب دي كويسه قوي يعني، حلوه. تمام، انا كده جهزت بقى ايه الخلطه اللي انا هعمل بيها، او التتبيله اللي انا هتبل بيها البانيه. اول حاجه بجيب البانيه بتاعي، تمام، تحطيه في الدقيق، وبعد الدقيق تحطيه في البيض واللبن، وبعد كده تحطيه في اخر حاجه البقسماط. تمام. طبعا هتكوني غاسله البانيه بتاعك زي ما قلت لك كويس قوي عشان ريحه اي زفاره، بليمون، تكوني غاسلاه ونقعاه في ليمون شويه، وبعد كده تغسليه وتحضري التتبيله زي ما انا عملتها كده اهو. انا بغلفه كويس بقى هنا بقى بالبقسماط مره كده واتنين، عشان عايزاه يبقى ايه يعني ايه، اخد كده طبقه كويسه كده كريسبي كده حلوه تعجبهم يعني، تقرمش كده. هكررها تاني مع بعض. هاخد ايه اهي قطعه بانيه او قطعه فراخ يعني، احطها في الدقيق الاول، اغلفها بالدقيق كويس قوي، وبعد كده اشيلها احطها في البيض باللبن، وبعد كده اخر حاجه احطها في البقسماط، ونفس الحكايه برضو اكررها اهي. تطلعيها كده من البيض وتروحي حطها في البقسماط وتقلبيه كويس قوي، بحيث ان هو ايه يشرب ايه البقسماط كويس. وتكرري نفس الحكايه، سهله خالص ما فيهاش اي حاجه اهي. المكونات عندك، عندنا البيض، الدقيق في البيت، ممكن البيض زي ما قلت لك تجيبي بيضه او بيضتين يعني، ما تكتريش. وهياخد معاكي نص كوبايه لبن بس اهو. بصوا اهو، شارب التتبيله وشارب البقسماط متغلف كويس قوي. هنا بقى خلصت الكميه بتاعتي، قلت بقى ايه ان انا اروح اعلق كده على ايه، اعمل بقى المكرونه، اعمل ميه المكرونه. حطيت كده ميه تغلي للمكرونه بقى، هعمل لهم جنب البانيه مكرونه. طبعا هما عندي هنا بيعشقوا حاجه اسمها مكرونه يعني. حطيت كده معلقه ملح والزيت، وهنزل بقى بالمكرونه. انا هنا هعمل لهم سباكيتي، انت ممكن تستخدمي اي نوع مكرونه تحبيه او عندك يفضلوه يعني. انا هنا بيحبوا عندي السباكيتي، فقلت اعمل لهم كده ايه حبه مكرونه سباكيتي كده جنب البانيه يعني. بس كده احط الكميه بتاعتي واديها تقليبه كده عشان ما تعجنش معايا. وكل يعني حاجه، هي مش هتاخد وقت خالص في السليق يعني، هتاخد من معاكي 7-8 دقايق بالظبط، وتروحي شايلاها ومصفياها. تمام، عشان ما تعجنش معاكي، مش اكتر من 8 دقايق يعني. واقلبها عشان ما، بصوا انا هقلبها كده تقليبه بسيطه، عشان اول ما بتنزل في الميه اللي خصوصا الاسباجيتي بتلاقيها كده مسكت في بعضها، وجزء مثلا ايه مسك يعني، ما تعرفيش ايه عجن ولا ايه. فانا بديها تقليبه كده بسيطه. تمام. وبعد كده بعد دقيقه تانية او دقيقتين بقى اديها برضو تقليبه تانية، وبعد كده خلاص بقى بصفيها بعد زي ما قلت لكم 8 دقايق. ما تزوديش عن كده عشان ما تعجنش معاكي. حسب كمان نوع المكرونه، لو انت جايبه نوع مكرونه كويس مش بيعجن ولا حاجه يعني. سبت بقى المكرونه كده تتسلق. قلت ايه اعمل لهم بقى شويه عصير كده. كنت مفرزه مانجا، قلت اطلع كيس، طلعته يعني قبل ما ابدا الغدا وكده يفك كده. ولما فك حطيته كده، بصوا يعني عشان اسهل على نفسي كمان بسرعه، لو عندك شفشه الخلاط عندك، حطي العصير بتاعك واضربيه وبألف هنا. انا هنا عشان عايزه اخلص نفسي بسرعه، كان خلاص يعني وقت ايه بيقرب، فعايزه الحق الفطار وكده، وعايزه الحق كمان العصير احطه في التلاجة يسقع شويه. جبت شفشق عادي، حطيت فيه المانجا بتاعتي، وحطيت فيها الميه ساقعه، وحطيت كميه السكر بقى ايه بتاعتك انتي بقى. انا حطيت كده زي ايه مقام كوبايه سكر. تمام.
وحطيت الميه بتاعتي، مش عايزاه تقيل قوي ومش عايزاه خفيف، وسط يعني. ورحت جايبه الهاند بلندر. الصراحه الهاند بلندر ده بيسهل عليا حاجات كتيره جدا في المطبخ، بدل ما كل شويه انزل الشفشه او الكبه او الخلاط واطلع واعمل، يعني بيسرع عليا. وضربته وبس، وخدته كده زي ما هو في التلاجة وحطيته. تمام. رحت بقى ايه كده، خلاص كانت المكرونه اتسلقت، ورحت حطاها تتصفى وسبتها بقى ايه عبد ما احضر لها الصلصه بتاعتها. جبت الحله بتاعتي، حطيت الصلصه، طلعت كيس صلصه انا كنت مفرزاه معاكم، طلعته برضو يفك، ورحت نازله بيه حطيته في الحله. وحطيت معلقه سمنه، ومعاها ايه معلقه زيت، او حطي زبده ومعلقه زيت براحتك. تمام. عايز تحطي سمنه بس ماشي برضو مفيش مشكله. ورحت نازله بالتوابل بتاعتي، ملح وفلفل اسمر، معلقه ملح ومعلقه فلفل اسمر ومعلقه بابريكا ومعلقه شطه صغيره، عشان ما يعني مش بحب اعمل لهم الحاجه حراقه شويه او سبايسي. هنا ما بيحبوش الحاجه حراقه. تمام. وانزل كمان، ونزلت كمان بمعلقه صلصه جاهزه. تمام. صلصه معلبه يعني تعزز لي الطعم شويه واللون. خلاص يبقى انا حطيت الكيس الصلصه بتاعي، وحطيت السمنه بتاعتي او الماده الدهنيه دي بتاعتك انت بقى، والتوابل فلفل وملح وبابريكا وشطه. عايز تحطي كمان ممكن معلقه بصل بودر حطي. ونزلت بمعلقه صلصه، وهسيبها بس كده تاخد غلوتين بس. تمام. ياخد دوبك تاخد غلوتين عبال ما المكرونه تصفى، واروح منزله بيها. وجيت هنا على الطاسه التانية دي، حطيت طاسه فيها زيت، هقلي شويه بطاطس. جبت كده كام بطاطسايه، قشرتهم وغسلتهم وصفيتهم، واستنيت لما الزيت، طبعا اهم حاجه الزيت عندك يسخن كويس قوي، وتروحي نازله ايه بكميه البطاطس بتاعتك. تمام. لو حطيتي البطاطس والزيت ما يسخنش هتعجن معاكي. تمام. وفي ناس كانت بتقول ان لما بتحط البطاطس في الزيت بتلاقيها عامله زي رغاوي، دي عشان مش مغسوله كويس. لازم تغسلي البطاطس كويس قوي وتنقعيها مره واتنين وتلاته. انا بنقع البطاطس كويس قوي وبغسلها. الناس بقى اللي بتلاقي يعني الزيت عمل كده زي رغاوي، لا هو ده بسبب البطاطس مش مغسوله كويس. تمام. هنا خلاص كانت الصلصه اخدت لها دوبك غلوتين كده، وطبعا ظبطت الملح بتاعي لو احتاجت ملح، بحس يعني بشوف طبعا اكلي دوبك بدوق كده على طرف لساني يعني، واطف طبعا عشان احنا طبعا صايمين، كل سنه وانتم طيبين يعني. واشوف لو محتاجه ملح او حاجه بحط الملح بتاعي واظبط دنيتي وخلاص. وقلبتها وكان كده ايه، هي كده خلصت يعني، وركنتها على جنب بقى. رحت بقى خلاص حطيت طاسه تانية على النار، وحطيت بقى ايه زيت فيها يسخن كويس، ونزلت بقى بالبانيه بتاعي عشان اقليه. والبطاطس اهي، وكانت هنا خلاص الصينيه حله المكرونه طبعا انا كنت عملتها وركنتها على جنب، وقلت بقى اعمل البانيه بتاعي واجهز بقى. كانت خلاص اذان المغرب قرب اهو. بصوا ما فكش خالص ولا حصل اي حاجه في الطاسه، بصوا زي الفل ما فيهوش اي حاجه خالص. وده كان شكل سفرتنا الاخير طبعا على الفطار. هنا المانجا اهي، وطلعت لهم كمان كيس فراوله عملته لهم، والبلح باللبن والمكرونه، وعملت شويه سلطه كده والبطاطس والبانيه. اللهم بارك يعني. يا رب يكون النهارده الاكل عجبكم ووصفتي عجبتكم. جربوا وصفتي النهارده وتقولي رايكم ايه. كل سنه وانتم طيبين، رمضان كريم علينا وعليكم يا رب، اللهم امين. استنوني في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته من مطبخ ام مودي. باي باي.